السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواصل تصحيح مادة الفيزياء والكيمياء. وصلنا لا كيسيون 15 اللي مطلوب لنا نحدو لي كونسونطاسيون ديزيون يعني PP2 plus et SN2 plus lorsque la pile ne débite pas يعني à l'équilibre. Donc نتوكلو على الله. Donc l'équation de la réaction SN2 plus PB donc à l'équilibre يعني donne PP2 plus SN. Donc on a à l'état initial la concentration de SN2 plus هي 0.1. دونك هي سي سميوها سي ان باغ اكزومبل. دونك كملاحظة عندنا الفوليوم ديال لي دو سوليسيون سون ايغو. دونك بالنسبة ل بي بي دو بلس كونسونطراسيون نيت انيسيال هي 0.01. فوالا دونك على ليكيليبر دونك 0.1 moins x. Donc pour PB2 plus 0.01 donc plus x. Donc اللي مطلوب لنا هو نكالكولو الكونسونطراسيون. Donc la concentration ديال SN2 plus est égal quoi? Est égal 0.1 moins x. Et aussi pour la concentration de PB2 plus, بالنسبة للتركيز ديال PB2 plus la même chose. Donc غيبقى عندنا مشكل 0.1 زائد x. المشكل comment on peut déterminer هاد الإكس، كيفاش نحدو هاد الإكس. دونك اللي كنعرفو أن على l'équilibre donc K est égal la concentration de PP2 plus sur la concentration de SN2 plus. Déjà شفنا هذه في la question précédente. دونك هادشي هذا اش كيساوي ماذا؟ إلا عقلتو كيساوي 10 أس ناقص 10 أس 2 sur 0.06 فوا ماذا؟ يعني في البوتنسيال ستوندار 2 ناقص البوتنسيال ستوندار 1. دونك الآن نديرو أبليكاسيون نيميريك نكالكوليو K. دونك 10 على بويسونس دونك 2 sur 0.06. فوالا E2 كتساوي موان 0.14. بالنسبة للبوتنسيال ستوندار 1 كيساوي ناقص 0.13. دونك ناقص مع ناقص زائد. فوالا كيبقى يعني كالكول هادي دونك باردون 13. دونك كنحصلو على لاكا. دونك نديرو يعني الحساب ديالنا كتساوي 0.464. فوالا دونك حنا لقينا كا. الخطوة الأولى فوالا. دونك الخطوة الثانية هو أن نعوضو كا، نعوضو لي كونسونطراسيون SN2 plus و PB2 plus نعوضوهم بلي زيكسبرسيون ديالهم. دونك فوالا. دونك بالنسبة ل PB2 plus كتساوي هي 0.01 plus x. بالنسبة ل SN2 plus 0.1 moins x. دونك هادشي يتيكال كو 0.464. فوالا دونك اللي كيبقى لنا معادلة يعني بسيطة خصنا نحلوها. دونك 0.01 plus x est égal quoi? Est égal 0.1 moins x fois 0.464. دونك فوالا دونك نحاولو أننا نسمبليفيو هادشي 0.01
plus x est égal quoi. دونك 0.1 ضرب 0.464 دونك هي 0.0464 دونك فوالا موان 0.464 في x. تري بيان. دونك نحاولو الاكس في طرف والاعداد في طرف. دونك فوالا عندنا هنا واحد اكس نزيدوها 0.464 دونك غتولي هي 1.464 اكس كتساوي ماذا؟ دونك كتساوي دونك 0.464 ناقص 0.01 دونك كتساوي هي 0.0 فوالا دونك 3 6 4 فوالا دونك x est égal quoi. دونك x كتساوي هي 0.0364 قسمة دونك 1.464 فوالا دونك هادشي كيساوي ماذا؟ دونك x كتساوي 0.025. تري بيان. دونك الآن نقلبو لا كونسونطراسيون نبداو بالبلون بي دو بلس باردون شنو كيساوي لنا؟ كيساوي هو 0.01 زائد x لقيناها هي 0.025 باردون 0.025 دونك هادشي يتيقال كوا دونك 0 دونك 1 دونك 5 3 0 دونك فوالا دونك 0.035 مول باغ لتر لتر فوالا ديال الكونسونطراسيون ديال بي دو بلس. دونك ننتقلو لا كونسونطراسيون ديال اس ان دو بلس تري بيان كتساوي ماذا؟ كتساوي 0.1 ناقص اكس ناقص 0.025 دونك فوالا دونك فوالا 5 7 دونك 0 دونك 0.075 مول باغ لتر. دونك لا ريبونس صحيح فوالا بي دو بلس 0.035 دونك فوالا هو الدي وبالتوفيق للجميع.